ما خدام على حتى واحد، حتى واحد ما كيعقل عليا، ما كيجيش شي واحد كيسول عليا كيقول لي كي داير ولا واش واكل واش شارب. واش فهمت اش كنقول لك ولا لا؟ اخنوش تا هو دعينا الله تبارك وتعالى، هو اللي خرج علينا كاع، دعينا الله داك اخنوش، اخنشوش هذاك ماشي اخنوش سميتو. الشي كديوها البهيمة والتمر كاع هو الشتا، الشتا ما كايناش، كديو البهيمات ما ياكلوا، الشتا راه ما كايناش، يجيب شي شتيوه ان شاء الله، ها يجيب شي شتيوه ان شاء الله، دير شي تاوي ديال الخير، البهيمات راه ما عندهم ما ياكلوا اخويا. اخنوش خرج علينا والله الا خرج علينا اخنوش، دعينا الله تبارك وتعالى والله الا خرج علينا اخنوش. مشاهدي قناة نشرة، أهلا ومرحبا بكم. اليوم رافقنا واحد من شباب المنطقة، شباب تيكيوين، اللي هانتوما غادي تشوفوا في هاد la vidéo هادي، الشاب اللي كيكافح على دارهم وكيتقاتل والقوت، يعني فاش كيصور شوية ديالو هو يعني من البركاسه او من يعني البقايا ديال المنازل ديال الناس. انتم غادي تشوفوا واحد التجربة اللي صراحة يعني واحد من بين الشباب يعني اللي كيكافحوا، يعني الشاب لانه تغلب على البلية وتغلب، يعني ما مشاش على ديك الطريق، وانما اختار انه يصور النهار ديالو حلالا طيبا. وهانتوما غادي تشوفوا يعني هاد الشاب كيفاش كيدوز الليل، يعني كيبدا من 12 ديال الليل حتى 3:30 4 ديال الصباح. واحد الواقع اللي صراحة يحز في النفس، وحتى واحد فيكم كنظن انه ما عارفش ان كاينين شباب بالليل كيخرجوا وكيصوروا شوية من الطارو كما كتقولوا لي اللي كتحطوا حدا باب ديوركم. هاد الحرفة هادي اخويا، هاد الحرفة هادي الا ما كنتي ما هاد الحرفة اخويا راه ما كاينه لا شتا لا والو، ما كاين اخويا لا شتا لا والو، كدوي الشتا ما ياكلوا. بحال دابا اليوم الخميس تيكيوين كتكون الخضرة موجودة، كتمشي سوق الخميس ديال تيكيوين، كتدبر على راسك، كتدبر على عشيوه ديال خضيره هكا، فهمتي، مسائل كدي بيمات ما ياكلوا، كتمشي واحد الشتا لا فيراي. واش فهمتي اش كنقول لك اخويا ولا ما فهمتيش؟ هاد البلاد هكا داير، حنا دابا كاين في تيكيوين، هذا الحاج بوفلا كيقول لنا الحاج بوفلا. واش فهمتي اش كنقول لك؟ حنا دابا داخلين مع ال secteur. دابا بحال هكا اخويا، واش كنترزقوا الله؟ شي شافي شي داك السير هكا، فهمتي، كتمشي تطلع شوية. سير سير حي سير سير. واحد من هنا كاين الدراري موجودين تا هما كيترزقوا الله. الدراري عندهم بهيمات ما كاين لا شتا اخويا لا والو، يجيبها شي شتيوه ان شاء الله، مكرفسين الناس هنا وين لا اله الا الله اخويا. سير حيد سير سير حيد سير. كنتيو الشاد، فهمتي، كنصوروا الشاد القرعي هكا القصدير، كنتيو هذاك الشيء كنعبروه، فهمتي، كنصوروا الشيا، كنتيو هكا مارين الدار، خلص مول الحانوت بوطا هكا، ها كلشي زادو فيها اخوتي، راه لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هكا المهم كنصور 50 درهم 80 درهم حتى 100 درهم، المهم كل نهار هو فيد الله رزاق، الله رزق عند الله ماشي عند بنادم. كنخدم بالليل بحال هكا حتى الصباح ان شاء الله، الصباح الله كنعس عاوتاني. اش بغيت تخاف الخوف من الله، مكتاب عليك شي حاجة راه مكتاب عليك من عند الله، كيكون الشمكاره كيكون السكيريه، لا اله الا الله. تلقى لي شحال من واحد بلي ونيش بيت دير تناقش مع بنادم على والو، حنا المشاكل كنعطيهم اتساع، حيت انا ساكن في واحد البلاصة سميتها بلي سميتها تالي مشي الدراركه حي النهضة، تما راه لا اله الا الله، راه كاينه شي حاجة تما راه الهربه اللي فيتيها كاينه تما. المهم حنا عطينا اتساع المشاكل هكا، حنا ولاد تيكيوين، حنا ولاد تيكيوين، هاد ال secteur اللي سميتو دوار العربة، هو دوار العربة، هادشي دوار القاضي. لا ما دوزش لعبت، شتيت انا وبنادم، جاب الله بنادم براني وداكشي. المهم زنا عند الوكيل المحكمة هكا، حيت انا يتيم وداروا معايا هكا وهكا، ولا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. خدام غير على راسك. خدام على راسي وامي وخوتي، داكشي علاش خدام. خدام على راسك وامك وخوتك. داكشي علاش خدام، ما خدام على حتى واحد، حتى واحد ما كيعقل عليا، ما كيجيش شي واحد كيسول عليا كيقول لي كي داير ولا واش واكل واش شارب. واش فهمت اش كنقول لك ولا لا؟ كلشي خارج الطريق، حيت المغرب بقى فيه ما يدار، ما كاين اللي يعقل عليك، الدراري خرجوا على راسهم التشمكير هادي، فهمتي اش كنقول لك؟ ولا الشراب، هما كيسولوا على درنا الفلوس، هما كيبيعوا لنا الشراب، حيت علاش كيبيعوا الشراب؟ باش انت داز، باش هما يديوك يديروه هما خدمتهم. واش فهمتي اش كنقول لك ولا لا؟ المخزن هو كيدير خدمته، المخزن هو كيدير خدمته، ما عندك ما تسالو، المخزن كيدير خدمته، تحية للمخزن. الشباب كاين اللي خدام بحال هكا بحالي، كاين الدراري بزاف بحال اللي تلاقينا معاهم دابا، كاين الدراري نتلاقاو معاهم اخرين، كاين الدراري ما باش يخدم، كاين اللي كيتسناهم وين كيفيق ما كيفيق حتى ل10، كتلقى اختو كتعطيه، كاين اللي شاري ليه امها موطور ولا اختو ما كيمشيش يحررها هو راسو. فهمتي اش كنقول لك ولا لا؟ انا كنجمع هذا الشيء كانت هذا الشيء ديال الخضره، هذا الشيء ديال الخضرة هو اللي كانت كتاكل البيمات، كاين شي هذا الشيء ديال la féerie كنديه كنعبرو هو باش كنصور شي عتين في العشيه، كنديباني بيه العشاء ديالي وماني الدار، وهادي ما كتكفيناش عا كنديرو هكا هكا. المهم غاب الله كاين شي جمعية شي هادي كيتعاونوا معنا، فهمتي اش كنقول لك؟ المهم رزاق الله، كلشي من عند الله. كاري ولا ساكن؟ اه كارينا كارينا، اش بيت اخويا، لا اله الا الله. كنصور 50 50 درهم، 100 درهم، 80 درهم كل نهار ان شاء الله، وهكاك مضيباني الحمد لله، الله يجعل البركه. يدير معنا هكا وهكا، كاع ما كنخلصوا المال، كاع ما كنخلصوا. اش بيتي، لا اله الا الله. كيتعاونوا معنا الناس، كيعطيونا هادي هكا، نمشيو بالسواق ال marché ديال إنزكان. واني ال marché القديم حيدو لينا، هو فاش كانت المعيشة كاع بزاف كاع، ال marché القديم ديال إنزكان. هاد الجديد دابا حيدو لينا، ما بقى كنخلو لا كرارس لا والو، داكشي مشى، داكشي اللي كان مشى. واخنوش تا هو دعينا الله تبارك وتعالى، هو اللي خرج علينا كاع، دعينا الله داك اخنوش، اخنشوش هذاك ماشي اخنوش سميتو. لا السلطة ما كتعاونش معنا، السلطة بالعكس حنا كاع ما كيحملونا بحال هكا، فهمت اش كنقول لك ولا لا؟ السلطة ما كتحملناش. البارح حنا طلعوا علينا جراو علينا تما، فين غادي نمشيو حنا الا جراو علينا من تما؟ راه ديك الغابة راه هي اللي عندنا تما، فين كنباتو منا البرد كيجي الحلوف بالليل كنجريو عليه، والبرد والشتاء والتكرفيس، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى الجبل الفوق، حتى الحالة زراراك، زراراك معروفة الجبل تما فين كنخو خوتي. دابا حنا كاين في تيكيوين، تما فين كنخو كنشارجو دابا بحال هكا، بحال دابا هاد البيمه هادي، ها هي هاد البيمه هادي، الله يسمح لينا منا. اش بيت دير اخويا، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذيك ترى ديز مكريت فينا ضربان، ها هي شتيها، ها هي داكشي جاتي دايتي السنة.